لله كفى وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. الحمد لله الذي هو أول كل شيء وبديه ومنتهى كل شيء ووليه، وكل شيء خاشع له، وكل شيء ضارع إليه، وكل شيء مستكين له، وكل شيء قائم به. خشعت له الأصوات وكلت دونه الصفات وطلت دونه الأوهام وحارت دونه الأحلام. والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين الذي بعث فينا وفي هذه الأمة المحمدية رسولا هاديا رائدا قائدا مزكيا مصفيا، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الذي بعث في جزيرة العرب، الذي بعث في أرض مقدسة عربية لا ينطق سكانها إلا باللغة العربية. فالنبي صلى الله عليه وسلم كانت لغته لغة عربية، وكان فصيحا بليغا، وما تتلمذ على أي شخص من الإنسان وما استفاد من أي إنسان وبشر. رغم ذلك إنه كان فصيحا بليغا، بل أفصح العرب أفصح العجم. فالنبي صلى الله عليه وسلم أعطانا هذه اللغة العربية بالقرآن الكريم وبالأحاديث المباركة. ونحن معشر الطلاب لماذا نتعلم هذه اللغة العربية؟ لأي هدف تعقدون هذه الحفلة تحت النادي العربي؟ ماذا أهدافكم السامية؟ ماذا أغراضكم النبيلة؟ لماذا تضيعون أوقاتكم وتصرفون أنظاركم في عقد هذه الحفلة المسماة بالنادي العربي؟ لكل شيء هدف، لكل شيء غرض. إنكم أتيتم في هذا الكون لأن تعبدون الله سبحانه وتعالى، تعبدون الله سبحانه وتعالى، فهذا هو مقصد، هذا هو هدف، هذا هو غرض. ولذلك خلقنا وخلقكم الله سبحانه وتعالى. فلماذا نعقد الحفلة العربية تحت النادي العربي في هذه المدرسة المسماة بخديجة الكبرى؟ أيتها الطالبات، لا شك أنكن تحببن القرآن الكريم. نعم، هل أنتن محبات لهذا القرآن؟ فارفعن أيديكن هكذا، ما شاء الله، أحسنتن ما شاء الله. فإنني أقدم أمامكم عدة نكات لتعلم هذه اللغة العربية وكيف نتعلم وكيف نتوصل إليها. أولا، علينا أن ننصب أمام أعيننا هدفا. لماذا نتعلم هذه اللغة العربية؟ لماذا؟ ما هو المقصد؟ وما هو المطلب؟ وما هو الهدف الثاني؟ لماذا؟ فعلينا أولا
نركز أعيننا على هذه الجهة المهمة. هل تفهمون القرآن؟ هل تتعلمون اللغة العربية لفهم القرآن والأحاديث المباركة، أم للمحاورة والمكالمة والمحادثة مع طالبات أو مع الرجال الذين يتكلمون وينطقون بهذه اللغة، أو لكتابة الإنشاء ولكتابة الموضوعات العربية ولموضوعات الأدبية؟ فهناك ثلاثة نكات، ثلاثة أهداف. الهدف الأول: نحن نتعلم اللغة العربية لفهم القرآن الكريم والأحاديث النبوية، وأن نتوصل إلى القرآن الكريم ومفاهيمه ومعانيه بدون اللغة الأردية التفاسير التي كتبت في اللغة الأردية. المقصد الأول. المقصد الثاني، الهدف الثاني: لا نتعلم اللغة العربية إلا أن نتكلم مع الآخرين، مع الزائرين الذين يزورون الهند ونحن نكتسب منهم ربيات وأموالا، فلذلك نحن نتعلم هذه اللغة. وكذلك المقصد الثالث: لا نتعلم هذه اللغة إلا للمهارة في مجال الأدب العربي. لكل شيء نكات مختلفة، جهات عديدة، جهات متنوعة. نعم. أيتها الطالبات، عليكن أن تؤسسن أساسا قويا. أساسا قويا. ما معنى الأساس؟ فاونديشن. أساس، فاونديشن. إن هذه العمارة وإن هذه المبنى أسست على أساس قوي. نعم. إذا يكون الأساس منحنيا هكذا مثلا، إنكن وضعتن أول لبنة في الأرض منحنية هكذا، ليس هكذا بل هكذا، فتكون العمارة وتكون المبنى هكذا. فهمتن؟ أول لبنة ألقيت أساسا في الأرض هكذا منحنيا. نعم، هكذا، ليس هكذا بل هكذا، فتكون العمارة مثل هذا. أليس هذا؟ जब पहले ही टेढ़ी पड़ेगी هكذا, इस तरह टेढ़ी होगी, ऐसे नहीं होगी, तो तमाम के तमाम पूरा का पूरा महल और पूरी की पूरी इमारत कैसे खड़ी होगी ऐसे, और हम लोग कैसे खड़े होंगे ऐसे. सलाम अलैकुम, كيف الحال؟ طيب. فإن أيتها الطالبة. نعم ماشي. فما الكتاب وما الكتب التي تكون مؤدية وتكون معاونة لنا بالتوصل إلى هذه اللغة العربية؟ عليكم أن تطالعنا النحو الواضح. النحو الواضح هذا اسم الكتاب، النحو الواضح لفن النحو. ما هو الكتاب؟ النحو الواضح. نعم، اكتبنا النحو الواضح الأول. وفي مجال الصرف ميزان الصرف، وكذلك دروس اللغة العربية للدكتور عبد الرحمن بن عبد العلا أبي العلا. وكذلك أيتها الطالبات، عليكن أن تتكلمن وتتحدثن مع الأخرى، مع طالبات أخرى كل يوم، وتقرأن هذه الكتب التي قد ذكرتها أمامكم كل يوم مداومات وحافظات عليهن.
وإن كان قليلا قليلا لا تشققن على أنفسكن. نعم، रोजाना आपको थोड़ा थोड़ा पढ़ना है, लेकिन पढ़ना है मुसलसल। अगर आप एक ही सफ़ा पढ़ते हो तो रोजाना पढ़ना है। وكذلك عليكن أن تحفظن القواعد الصرفية والنحوية. إنني أعلمكن القواعد النحوية، أليس صحيح؟ النحو، تقرأن النحو، تقرأن الصرف. نعم، عليكن أن تحفظن حفظ يحفظ. ما معنى حفظ يحفظ؟ نعم، عليكن أن تحفظن تلك القواعد والتصريفات من الصرف والقواعد من النحو حفظا كاملا. نعم، وكذلك عليكن أن تدخر ألفاظا عربية. ما ألفاظا عربية؟ إن كنا ما شاء الله تتلون القرآن الكريم، وكذلك إن كنا تقرأن ترجمة القرآن الكريم، والأستاذ يأتيكن ويترجم القرآن الكريم، أليس؟ من الناس إلى العام، وكذلك من سورة الأعراف وسورة مريم وسورة إبراهيم يوسف. إن كنا قد قرأتن أم لا؟ نعم، وكذلك إن كنا قد قرأتن قصص النبيين، ليس صحيح لا؟ نعم. وهذه الكتب وهذه الصور لا شك أنها مشتملة على الحروف العربية. نعم، الحروف العربية. مثلا قبل أيام كثيرة جدا، ما معنى قبل؟ ما معنى من كسر الأصنام؟ ما معنى من كسر يكسر؟ كيف نستعمل وكيف استعمل صاحب الكتاب العلامة أبو الحسن الندري في كتاب قصص النبيين كيف استعمل هذا اللفظ؟ فعليكن أن تحفظن ألفاظا عربية. نعم، ألفاظا عربية، يعني वर्ड मीनिंग अरबी अल्फाज आपको याद करना है। कम कुल्ल यौमिन 10 और 15। कम 10 और 15। कम نعم طيب 15 كم 15 نعم طيب ما شاء الله كل يوم إن شاء الله تحفظنا إن شاء الله كل يوم من الصباح إلى المساء. عليكن أن تضعن لديكن مذكرات وتكتبن تلك الألفاظ في تلك المذكرة وتحفظن راجلا حينما تكون في الغرفة وحين في أي مكان تحفظن، وحينما أردتن أن تنمن فعليكن أن تحفظن. ممكن إن شاء الله إن شاء الله. وكذلك عليكن أن تستعملن تلك الألفاظ في جملكن. مثلا إن كنا قد حفظتن كسر فعليكن أن تستعملن لفظ كسرت الأصنام، إن كنا تكسرن الأصنام، إنه كسر الأصنام. نعم، تفهمنا ولا لا؟ نعم، يعني use these words in your sentences. Okay. وكذلك أن تكتب وتستخرج. يا أيتها الطالبة، لماذا قد استولى عليك النوم؟ كيف أنت؟ نعم، إن كنا تتلون القرآن الكريم أم لا؟ تقرأن القرآن الكريم أم لا؟ ما معنى الحمد؟ ما معنى الحمد؟ الحمد. نعم، عليكن أن تكتب لفظ الحمد في مذكرتك وتحفظنا. نعم، ثم تستعمل كيف حمدت الله. نعم، إنكم تحمدون الله، إنهم يحمدون الله. هكذا لله رب العالمين. ما معنى الرب؟ ما معنى الرب؟ ما معنى الرب؟
نعم، الذي يربي الإنسان، الذي يربي كل شيء، تدريج الشيء إلى منتهاه، تبليغ الشيء إلى منتهاه تدريجا فتدريجا، فهو الرب. فعليكن أن تستعملن لفظ الرب في جملكن. فكيف؟ من رب السماء، من رب الأرض، من رب الشمس، من رب القمر، من رب فلان، من رب فلان، من رب فلان، ثم تجبنا رب السماء الله، رب الأرض الله، رب القمر الله، رب الشمس الله، ربنا الله، ربكم الله. هكذا قصرت وقال إن شاء الله ستكونين قادرات على إعداد خطبة. ممكن أم لا؟ وكذلك عليكن أن تسمعن كل يوم الخطبة العربية. تسمعن، عليكن أن تسمعن كل يوم الخطبة العربية، أو أولئك الخطباء الذين يقدمون الخطب في لغة عربية عليكن أن تسمعن. روزانہ آپ کیا سنیں؟ عربی سنیں. روزانہ آپ عربی سنیں اور روزانہ آپ عربی بولیں. وَكَذَلِكَ عَلَيْكُنَّ أَن تَتَكَلَّمْنَ وأن تتحدثن وأن تتحاورن مع طالبات، مع صديقات، مع زميلات، تسكن في غرفتكن. فهمتم لا؟ وكذلك من أين تأتينا الخطب بالخطب العربية؟ فالتمسنا أستاذكن. يا أيها الأستاذ، عليك أن تسمعننا الخطبة العربية عبر الإنترنت، عبر الجوال. أن كل يوم عبارات عربية. مثلا reading، تعلمنا reading في نفس واحد، एक सांस में मुकम्मल पढ़ डाल, ऊपर से नीचे तक एक सांस में पढ़ डाल. कुल्ला यौम रीडिंग तो कुल्ला यौम. रोजाना क्या देंगे आपको? अव्वलन عليكن أن تبدأنا كتاب قصص النبيين. اقرأنا هذا الكتاب مرارا وتكرارا حتى تحفظنا كل ما كتب في هذا الكتاب من ألفاظ وتعبيرات وجمل، ثم تستعملنا في جملة كلها حينما تتكلم مع آخرات أخرى. نعم. وكذلك الكتاب الآداب والأخلاق. وكذلك وبعد حينما تكونون في مستويات عالية إن شاء الله ستكونين قادرات على قراءة ومطالعة نهج البلاغة ورياض الصالحين، لا بأس. وكذلك عليكن أن تكتبن كل يوم وتداومن على الكتابة كل يوم. Writing, listening, speaking, listening and writing. كل يوم लिखो. रोजाना आप क्या करेंगे? आप रोजाना आपको लिखना है अरबी जबान. रोजाना आपको लिखना है. अपने मन से लिखो. आप बैठे हुए हो, आपको सोच रहे हो, लिखो अपने मन से. आप उर्दू और अरबी की किताब ले लो, उसका तर्जमा उर्दू में करो. करेंगे इंशाअल्लाह. कुल यौम इंशाअल्लाह, कुल यौम इंशाअल्लाह. वकज़ालिक अलैकुम अन तक्तुबन बिनफ्सिक, अन नफ्सिक तक्तुबन, तुअर्रिफ बिनफ्सिक. मन अंति, من أين جئت، من والدك، أين بيتك، لماذا أتيت، في أي مدرسة تتعلمين، في أي صف تتعلمين، وما الكتب التي تتعلمينها. تكتبن تلك هذه الفكرة في كتب في كراستكن. ممكن हर चीज को लिखो अपनी कॉपी में. रोजाना करेंगे इंशाअल्लाह. أيتها الطالبات كل يوم عليكن أن تنفقن 30 دقيقة أو 60 دقيقة في هذا. रोजाना आपको कितने मिनट देने हैं? 30 دقيقة. 30. نعم 30 دقيقة
أو 60 دقيقة، 30 دقيقة أو 60 دقيقة، أو تتكلم مع أستاذك أو تلتمس أستاذك. يا أيها الأستاذ عليكن أن تتكلمن معنا باللغة العربية. وكذلك أيتها الطالبات عليكن أن تداومن وتحافظن على هذه المكادة التي قد قدمت وطرحت أمامكم إن شاء الله. هل أنتن مستعدات لهذه إن شاء الله؟ إن شاء الله. نعم. اليوم ما شاء الله قد قدمتن الخطبات العربية في موضوعات مختلفة، وكذلك طالبات الصف الثالث ما شاء الله إنهن قد حفظن الأبيات أسلوب مع الناس الأدب. نعم هذا. وكذلك الطالبات من الصفوف الثانوية إنهن ما شاء الله قد حفظن الخطبات، وإن كنا قد قدمتن ما شاء الله. وعليكن كذلك تحفظن الخطبة العربية لكل أسبوع. وأنتم تعلمن أن هذه الحفلة لا تعقد في شهر إلا مرة واحدة، لأن كنا تساهمن في حفلات مختلفة، حفلات عديدة، في حفلة عربية، في حفلة إنجليزية، في حفلة أردية، في حفلة هندية. فهذه الحفلة يعني حفلة النادي العربي لا تعقد إلا مرة واحدة في كل شهر. نعم. فعليكن أيتهن الطالبات أن تستعددن لهذه الحفلة حينما علق الإعلان وأعلن عن هذه الحفلة النادي العربي إن شاء الله. أنتن مستعدات إن شاء الله؟ إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.